احسن حاجه ممكن توجدوا لوليداتكم هو هذا الخبز ديال التوست اللي هو عادي جدا وديال الزرع، وتيجي غزال بزاف وتيبغوه الوليدات في الصباح. ممكن تستعملوه في يعني عده استعمالات، ولا تفطروا به مع الصباح هكا، يعني مع زبيده وشويه الفرماج. بالنسبه للطريقه ديالو، انا هزت ليا تقريبا واحد 6 الكؤوس ديال دقيق القمح كما كتشوفوا. كتعجنوه يعني عجينه عاديه جدا، يعني بالخميره بحال كتعجنوا الخبز، غير هو ممكن تعجنوه بالحليب. الا ما بغيتوش تعجنوه بالماء تتعجنوه بالحليب وكتضيفوا له معلقه عسل. اما هو تماما بحال العجينه ديال الخبز، وكتوضعوه في هذا ال moule اللي هو طويل المعروف ديال pain de mie. من بعد ما كدهنوه وكترشوه بشويه، صافي هذا هو، كيجي عادي جدا. تتلفوه على شكل طولي وكيجي الحجم ديالو بهذا الشكل، تيجي جميل جميل بزاف بزاف. نتوما شوفوا انا نقطع لكم، هانتوما اخواتي كي تيجي هائل.